دوك نقسمها معكم وتشوفوا القوام. رمضان، على بالكم بليك تاع الخبز اللي نخدموه في الدار، ومليح كي يعني avant ما يجي رمضان، surtout المبتدئات، حاولي انك تجربي الوصفات avant رمضان، ماشي تخلي حتى رمضان وتبداي تجربي. وانا نقول لهم رمضان ماشي تاع les on teste فيه الوصفات. على بالكم بلي كنفطروا الصايمين و on n'a pas le droit à l'erreur. voilà، هنايا كيما كنتو تشوفوا، ها هو ليك قسمتو. شهيتكم ان شاء الله في الجنه. يجي بزاف بنين، même البنه ديالو تجي هايله، والقوام كيما راكم تشوفوا فيه. d'ailleurs دوك نقسمو معاكم. شوفوا هنايا برك نوريكم كيفاش راهو، ما كاش قطن، éponge. voilà، ها هو ليك وطيب بطبع تانيك. وشوفوا القشرة التحتانيه كيفاش تجي رقيقه، ما كاش. voilà، شوفوا كي قسمتوها، مسكوتشو ولا ماشي مسكوتشو؟ vraiment هايل. والوصفات باذن الله حين تلقاوها في قناتي الثانيه، هكذا باش ما vous serez pas obligé de voir كاملة le contenu تاع la vidéo. Voilà.